السلام عليكم، شلونكم؟ أخباركم؟ يا رب تكونوا بخير وعافية. ومثل ما راح تشوفون بالفيديو سويت لكم روتين كامل على حسب طلبكم، وإن شاء الله يا رب يعجبكم. طبعا هنا أنا أول ما بديت غسلت الطارمة، لأنه الطارمة بس تحتاج تنظيف لأن منظفة من الليل. فاجيت نظفتها ويا الله، يعني الجو كلش مشمس يخبل. طبعا جيت نظفتها وكملت ورجعت اتريق، وكانت تنطفي الكهرباء. قلت يلا تمام خدت تنطفي عادي مو مشكلة. وهذا الريوق البسيط أنا تريقت فيه، وكان ولدي مو موجودين، فاتصلت بأبو أمير لأنه هو كان الجو كلش مطر ومغيم. على هيجي جو يعني لازم أبو خريزة أو زوري، أو ما أعرف انتو شنو تسموه حسب اللهجات اللي انتو تعرفوها. وبعدها راح اخذ اللي طحنته السمك واقليه برا. طبعا هنا أنا ما اقلي بالمطبخ اللي خاص بالبيت، اقلي بالمطبخ اللي هو المنور، مسويته مطبخ يعني طباخ عادي، ومسويته حتى اقلي بيه شنو السمك الكباب، يعني شي القلي اللي يسوي ريحة بالبيت. طبعا هنا أنا قليت وجيت خليت الشاي على النار. وبعدها راح أقلي أني وأني أسوي الصينية أجهزها حتى ما عندي شي. طبعا مثل ما تشوفون قليت هنا، وبعدها الطماطة سويتها والرارنج والبصل جهزته، حتى من شنو ما أقعد ما عندي شي. وأني أشتغل أصفي بالمواعين اللي تطلع عندي. وأكيد بهذا الجو البارد يحتاج شي دافي، يعني يحتاج لبلبي. طبعا راح تشوفوه بنهاية الفيديو. إذا حابين تعرفون طريقته اكتبولي بالتعليقات حتى أنزله أول ما تصير عندي فرصة. طبعا هنا أنا كملت الصينية وراح أرجع للسمك أكمل تقلاه مالته. وبعدها خليت هنا أنا ملحت الطماطة والرارنج. شوفوا هنا أنا رجعت أكمل قلي السمك، حتى شنو أني أجهز السمك وأجهز الصينية سوا، يعني حتى يقولون مثل ما يقولون أضرب عصفورين بحجر. وبعدها صارت صينيتنا جاهزة، وسهمكم وسهمنا ألف عافية. هنا أنا هذا غدايا وحطيت له السماق، وبعدها قمت للماعين أكيد لأنه هن ورايا. فقمت على الماعين أكيد هنا أنا رشيت لهم القاصر، لأنه السمك تعرفون ريحته كلش قوية تبقى بالماعين. فأنا بهذا البخاخ حاطة قاصر، وحتى الماعين تروح من عندها الزفرة عفوا. فأضيف عليهم وبعدها أغسل الماعين وأضيف من. هنا أظل أركز بأنه كل ما تختفي ريحة القاصر أظل أرشن بيه، حتى تظل ريحة بالبيت القاصر ما تبقى ريحة الزفرة مالت السمك. وبديت هنا أنا كملت المواعين، خلصت وراح أبدي أشطفهن حتى أكمل ما عندي شي، وبعدها أتجه للطباخات
حتى الطباخات هنا أرشن عليهن القاصر. وهذا الطباخ اللي بالمنور كملت تنظيفه، وراح رجعت هنا نظفت الطباخ اللي بالمطبخ موجود. طبعا هذا تنظيفه هماته خليت له قاصر، ضفته وظليت أجلف بيه حتى ما يخرب. يعني شوفوا هنا مثل ما تشوفوا، يعني ايش قد أنا مستخدمته تقريبا صار سنتين، وهو يعني زين ما بيه شي. وبعدها راح أمسحه وبعدها ألمعه بالوصلة الناشفة حتى يظل يلمع حلو. وهنا صار عندي جاهز وخلصت، وبعدها أكيد رجعت بهذا المكان اللي أكلنا بيه حتى ما يظل عندي متراكم. يعني احنا صح نخلي مفرش قبل الغداء والأكل، بس أني أنظف اللي شنو النحاتات اللي موجودة، يعني أي شي موجود واقع فأنا أنظفه على السهولة حتى ما يتراكم عندي. فنظفت وكملت، وبعدها أكيد أني راح أبلش أخلي هذا البخور اللي موجود من العود هو كلش طيب. الهندي أفضل من المعطر، يعني أكثر عطرة. وبعدها أكيد جهزت نفسي للصلاة حتى ما أظلن بالسمك وريحته، ما عندي شي. وبعدها أكيد صار اللبلبي وهذا شكله وصار جاهز. وسهمنا وسهمكم ألف عافية ومع ألف سلامة.